كيقولوا بلي الحب الاول هو اجمل ذكرى، ولكن بالنسبة لواحد الدري بلا ما نذكروا الاسماء، الحب الاول كان هو اللعنة اللي حطمت ليه حياته، وهاد اللعنة كانت هي انا. عاقلة على النهار الاول اللي تلاقينا فيه، كان دري نيه بزاف، عينيه فيهم واحد البراءة ديال الدراري الصغار، وضحكته كانت صافية ما فيها لا غش لا نفاق. انا في ديك الوقيته كنت في قمة الغرور ديالي، كنت كنحس بلي الجمال ديالي والذكاء ديالي هما السلاح اللي خاصني نجربه في شي حد. ما كنتش محتاجه للحب، كنت محتاجه للسيطرة، كنت محتاجه لشي حد اللي يخليني نحس بلي انا هي محور الكون. بديت كنجر فيه شوية بشوية، كنت كنعرف بلي هو دري مقاد، باغي المعقول وباغي يخدم ويبني مستقبله. تما شفت الفرصة، بديت كنعطيه الجرعات ديال الاهتمام المسموم. نهار نكون معاه احسن بنت في العالم ونخليه يحس بلي هو البطل ديالي، ويومين نختفي بلا سبب، نخلي تليفونه كيرن عليا وهو كيموت بالخوف عليا. كنت كنتمتع فاش كنشوف ستاتويات ديالو الحزينة اللي كيكتب، وكنعرف بلي انا هي السبب. كنت سامة لدرجة انني كنت كنختبر الحب ديالو بطرق مريضه. كنت كنقول ليه الا كنتي بصح كتبغيني خاصك تقطع علاقتك بفلان وفلان، وكنت كنعزلو على صحابو وعلى كاع الناس اللي كيقدروا يحلوا ليه عينيه. كنت باغا نردو جزيرة معزولة وانا هي الملكة الوحيدة اللي تتحكم فيه. انا عاقلة واحد المرة كنجمع واحد القدر ديال الفلوس باش يشري لي هديه في عيد ميلادي. تعذب بزاف باش يجمعها وبقى كيحرم راسو من بزاف ديال الحوايج. نهار جابها ليا شفت فيه باحتقار وقلت ليه صافي هادشي اللي قدرتي عليه. شفت ديك اللمعة اللي كانت في عينيه طفات في ثانية. تما الداخل ديالي حسيت بواحد النشوة غريبة. كنت كنحس بلي الايجو ديالي كيكبر كلما هو صغر قدامي. انا ما كنتش كنبغيه، انا كنت كنبغي الشعور باللي هو ما يقدرش يعيش بلا بيا. كنت كنلعب بالقلب ديالو بحال شي كره بين يديا. كنت كنعرف باللي الا بكى انا ربحت، والا سهر الليل كيطلب السماحة على شي حاجة ما درهاش انا زدت كبرت. كنت كنشوفو كيدبال قدامي، قرايته تراجعات، صحابو ما بقاش كيشوفهم، وحتى دارهم ولا عصبي وسد عليه. وانا كنت كنمشي نتلاقى مع صحاباتي وكنضحك وكنقول لهم عندي واحد الدري راه خاتم في صبعي ندير فيه ما بغيت. كنت كنفتخر بالسم اللي كنقطر فيه، وما كنتش عارفه بلي هذا الخاتم غادي يجي النهار ويولي قيد كيخنقني انا الاولى. ملي شفتو ولا كيبغيني لدرجة الهوس، تما بديت المرحلة الثانية من السم ديالي. ما بقاش كافيني نشوفو خاتم في صبعي، كنت باغا نشوفو عبد المود ديالي. بديت كنلعب معاه اللعبة ديال برد وسخون. نهار نكون معاه حنينه لدرجة انه كيسحب ليه لقى الجنة فوق الارض، ونهار نتقلب عليه 180 درجه بلا حتى شي سبب. واش كيسولني بخوف، حبيبه شنو درت ليك؟ واش درت شي حاجة ضراتك؟ كنت كنشوف فيه بواحد البرود وكنقول ليه انت عارف شنو درتي، ما تحاولش تمثل بلي انت نيه. المسكين كيبقى ليل كامل كيفكر، كيقلب في الميساجات القدام، كيسهر وكيحاسب راسو على غلطه اصلا ما كايناش. كنت كنتلذذ بالدموع ديالو فاش كيجي عندي الصباح قدام الخدمة وجهه كحل بالصهير وكيقول لي والله ما عرفت شنو درت، ولكن سمحي لي غير ما تخلينيش. كنت كنبتسم للداخل ديالي حيت هذيك هي القمه ديال السيطرة. وليت كنزيد الملحة اكثر. كنت كنخرج معاه وفاش كنكونوا جالسين في قهوة كنت كنبقى نشوف في التليفون ديالي ونضحك. فاش كيسولني معاه من كتهضري كنت كنقول ليه باستهزاء غير واحد الصديق قديم، انت ما غاديش تفهم هاد النوع ديال العلاقات. كان كيغير، كان كيموت بالغل، ولكن فاش كيبغي يهضر كنت كنقلب عليه الطبلة، كنقول ليه انت مريض بالشك، انت معقد، الا ما كنتيش كتثق فيا علاش باقيين حنا مع بعضياتنا. هاد الطريقة رديت بها الضحية والمذنب، ولا كيحسب ليه بلي الغيرة ديالو هي مرض خاصو يتعالج منه، ماشي رد فعل طبيعي على الخيانة النفسية اللي كنت كندير ليه. انا عاقلة واحد المرة كان عنده امتحان مصيري، صيفط ليا message كيطلب فيا نشجعو. انا في ديك اللحظة قررت نطفي ليه الضو، ما جاوبتش النهار كامل وسديت التليفون. فسالا الامتحان وجا عندي كيجري، لقاني جالسة مع واحد الدري اخر في الجرده كنضحك بصوت عالي. شفتو واقف بعيد وعيني عامرين بواحد الخيبه اللي كتقطع القلب، وبدل ما نعتذر نط غوت عليه قدام داك الدري، علاش تابعني فين ما مشيت؟ واش انت ما عندكش كرامة؟ تما حسيت بقلبو تهرس بصح، ما بقاش بكى، ما بقاش غوت، ضرب ظهرو تم غادي كيعرج بالثقل اللي سببت ليه. كنت كنحس بالايجو ديالي ولا ناطحه سحاب. كنت كنقول انا واعرة، انا اللي نقدر نحطم اي راجل بكلمه. ما كنتش عارفه بلي هاد النشوة غير سكره، وبلي الخبطه الجاية غتكون قاضيه وغتخليني انا اللي كنطلب الرحمة من قلب سديت في وجهه كاع البيبان. من بعد بديت كنحس باللعبة بدات كتهرب ليا من يدي، ولا ساكت بزاف، ما بقاش كيتصل، ما بقاش كيطلب السماحة، ولا كيدوز قدامي بحال الشبح. فاش كنت كنصيفط ليه message فيه السم ديالي كان كيجاوب بكلمه وحده، واخا. هاد البرود ديالو بدا كيجنني، انا اللي كنت مولفه نتحكم في المشاعر ديالو. لقيت راسي قدام جبل ديال الثلج. حاولت نرجعو بالحيله القديمة، تمسكنت عليه، قلت ليه راني مريضه ومحتاجة ليك، ولكن هو ما جاش. صيفط ليا message واحد، الله يسافيك، انا ما بقيتش داك الدري اللي كتعرفي، داك الدري راه مات وانتي اللي قتلتيه بيديك. تما اول مرة حسيت بالخوف، حسيت باللي الايجو ديالي بدا كيطيح، وباللي هذا الدري اللي كنت كنحتقرو ولا كبر مني وبزاف. انا عاقلة واحد الليلة ما دانيش النعاس، مشيت وقفت قدام دارو مع 12 ديال الليل، كنت كنبكي بصح هاد المرة ماشي تمثيل. صيفطت ليه انا قدام الدار، هبط عافاك غنموت الا ما هضرتيش معايا. هو هبط، ولكن ماشي بداك الشوق اللي كنت مولفه، هبط بواحد الشفقة في عينيه، وهذيك هي اصعب حاجة يقدر يشوفها الواحد في عينين شخص كان كيبغيه. قلت ليه بواحد الصوت فيه الرعشه، اسمح لي كنت مريضه، كنت غالطه، انا كنبغيك وما نقدرش نعيش بلا بيك. شاف فيا بكل هدوء وهو يقول لي كلمة وحده، انت ما كنتيش كتبغيني، انت كنتي كتبغي السيطرة اللي كنتي كتمارسي عليا، انت دابا غير خايفة حيت فقدتي اللعبة ديالك وبغيتي ترجعيها باش تعاودي تحطميني من جديد. حاولت نشد ليه في يدو نطلب منه يرجع، ولكن دفعني بأدب وقال لي انا وليت كنشوفك بواحد النظرة خايبة بزاف، وليت كنشوف فيك الشر اللي ضيع ليا البراءة ديالي، سيري في حالك وخليني نعيش اللي بقى ليا من حياتي بسلام. طلعت لدارنا وانا كنحس بالذل كياكل في الكيان ديالي، انا اللي كنت الملكة واللي دابا الطلابه ديال المشاعر. بديت كنحس بلي ربي خلصني في الحين، وليت كنشوف كاع الدراري اللي كنت كنهضر معاهم باش نغيرو بانوا ليا باسل وما فيهم ما يتشاف، وليت باغا غير هو وباغا غير النية ديالو اللي وسختها بيديا. ولكن الصدمة الكبيرة كانت في الصباح. دخلت الانستغرام ديالو ولقيته حاط صوره مع بنت اخرى، بنت كتشوف فيه بواحد الاحترام اللي انا ما عمري عطيته ليه. حسيت بالموس اللي كنت كنضربو به تضربت به حتى انا في وسط قلبي. العافية شعلت ليا في ذاتي، ما كانتش غيره ديال الحب، كانت غيره ديال الملكية. كنت كنقول في خاطري كيفاش هاد الدري اللي كان كيموت تحت رجليا قدر يلقى السعادة مع وحده غيري، وكيفاش قدر يبتسم لديك الابتسامة اللي كنت انا كنتحكم فيها. تما الشيطان اللي لداخل ديالي فاق من جديد. قررت باللي الا ما كانش ليا ما غيكون حتى وحده. بديت كنبحث على ديك البنت، عرفت ال profil ديالها وعرفتها فين ساكنة، صوبت حساب وهمي وبديت كنصيفط ليها السم ديالي. كنت كنكتب ليها ردي البال منه، راه كان كيدير ليا وكيفعل ليا، راه هذا الدري غدار وراه باقي كيهضر معايا بالليل وكيبكي عليا. بديت كنصيفط ليها سكرينات قدام ديال الميساجات ديالو فاش كان كيطلب مني السماحة. بديت كنخربق في الهضرة وكنقول هضره ما كايناش غير باش نشوه الصورة ديالو قدامها. كنت باغا نزرع الشك في القلب ديالها ونخليها تخليه باش يرجع لعندي محطم كيف ما كان. ولكن الصدمة اللي ما كنتش دايرة ليها الحساب هي النضج ديالو. فجاة جاني message منه، وماشي message ديال الغوات، بل message فيه واحد الرزانه قتلتني. قال لي انا عارف باللي انت اللي كتحاولي تخربي ليا العلاقة ديالي، وعارف باللي انت اللي كتصيفطي لفلانه دوك الميساجات. بغيت نقول لك باللي انا عاودت ليها كلشي عليك من النهار الاول، عاودت ليها على السم ديالك وعلى كيفاش كنتي كتعامليني، وباللي انت مجرد درس قاصح تعلمت منه بزاف ديال الحوايج. قال لي هي ما غاديش تخليني حيت هي شافت فيا الراجل اللي كنتي كتحاولي تقتليه. سيري داوي راسك، راه المشكل ماشي فيا، المشكل في ديك الحفرة اللي في قلبك اللي ما كتعمرش بالحب، كتعمر غير بالسيطره. تما حسيت بالارض كدور بيا، وليت كنشوف المراية وكنشوف وحده قبيحة من الداخل، وليت كنشوف راسي صغيرة بزاف، والدري النية اللي كنت كنضحك عليه ولا هو اللي كيعطيني دروس في الاخلاق وفي الحياة. بديت كنحس بواحد الحرقة في صدري، وليت كنشوفه في كل بلاصة، وكنتمنى غير يرجع يغوت عليا، غير يرجع يبكي عليا، ولكن والو. السكات ديالو كان كيذبحني، وليت انا اللي كنسهر الليل وكنشوف تصاورو، وانا اللي كنكتب ستاتويات حزينة وما كنقدرش نحطهم. تحولت من صياده لضحيه ديال راسي. ربي خلصني في اغلى حاجة كنت كنفتخر بها، الايجو ديالي طاح في الارض وتمرمد في الغيس. دازوا الشهور والضحيه ما بقاش كيبان ليه اثر في حياتي. بديت كنسمع خباره من بعيد انه تخرج ولقى خدمة واعرة وخطب ديك البنت اللي كان معاها، الخطبة اللي كنت كنحلم تكون ديالي، والكلمات اللي كنت كنتسنى يقولهم ليا قالهم لوحده اخرى بكل صدق. انا في ديك الوقيته كنت كنحاول نعيش، كنت كنخرج مع دراري اخرين، كنحاول نلعب نفس اللعبة، نجرهم لعندي، نتحكم فيهم، ولكن السحور ديالي ما بقاش كيخدم. وليت فاش كنشوف شي دري نيه كيقرب مني كنشوف فيه وجهه، كنشوف فيه ديك الخيبه اللي خليتها في عينيه، وكنحس بواحد الحرقة كتجمدني في بلاصتي. وليت سامة حتى مع راسي، بديت كنكره راسي، كنكره ديك القوة المزيفه اللي كانت عندي. وليت كنسهر الليل كنفكر علاش درت هكا، علاش ضيعت اطيب قلب عرفته. والجواب ديما كان هو المرض ديال السيطرة. انا عاقلة واحد المرة شفتو صدفة في واحد المول، كان شاد في يد خطيبته اللي ولات مراته دابا وعنده معاها وليدات، كيضحك معاها واحد الضحكة انا عمرني ما شفتها. كانت الضحكة ديال راجل مرتاح، راجل محبوب. حاولت نهرب، ما بغيتوش يشوفني، ولكن عيني جات في عينيه لثانيه وحده. واش عارفين شنو شفت في عينيه؟ ما شفتش الحقد، ما شفتش الرغبة في الانتقام، شفت العدم. شفت باللي انا ما بقيت كنسوى والو بالنسبة ليه، وليت مجرد غبرة مسحه من فوق كتافو وكمل طريقه. هذيك هي الضربة القاضية، انك تولي والو في حياة شخص كنتي كتحكمي في الانفاس ديالو. دابا انا كنجلس بوحدي في البيت، كنشوف في التليفون اللي كان كيصوني بالميساجات ديالو كل دقيقة، ودابا ساكت. وليت انا اللي كنكتب ليه ميساجات طوال كنعتذر فيها، كنطلب الرحمة وكنمسحهم قبل ما نصيفطهم، حيت عارفه بلي اللي كيلعب بقلوب الناس غيجي نهار غيتهرس ليه قلبه. وانا قلبي ماشي غير تهرس، انا قلبي تفتت. وليت كنخاف من اي علاقة، كنخاف ندخل شي حد لحياتي ويخلصني في داكشي اللي درت فيه. وليت عايشه في الماضي، محبوسة في ديك اللحظة اللي شوهتو فيها قدام الناس. هذه هي الحكاية ديالي، قصة السم اللي رجع لمولاه. تعلمت باللي الايجو والغرور هما اكبر كذبه كنعيشوها، وتعلمت باللي النية الا غدرتيها راه ربي غيوقف معاها وغيخليك انتي كتخبطي في ظلامك. نصيحتي لكل بنت كتشوف في الدري النية باللي هو صيد ساهل، حبسي، راه داك الدري يقدر يكون هو الجنة ديالك اللي غتخسريها بيديك، والوجع اللي غتخليه فيه غيرجع ليك اضعاف مضاعفه. هو كمل حياته وانا بقيت هنا كنعاود لكم قصتي باش تكون عبره. ردوا البال لقلوب الناس، راه دقه بدقة والزمان ما كيرحمش.